لاهلك بحلب شو بتقول وانت هون بداريا؟ ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رح ترجع سوريا كلها مثل اول واحسن. ان شاء الله يا رح رب. ترجع تتعمر مثل اول واحسن، ونرجع نعيش مثل اول واحسن. بهمتكم وعزيمتكم. لاولادك شو بتقول؟ معك معك معك، لا تخاف. كلنا معك. تعال لا تخاف. عيسى معك. امسك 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 امسك، علق معي. علق معه واسحبه. علق معي مثل ما عم قلك، علق معي هيك هيك هيك، علق معي لهون. يلا يلا لا تخاف، لا هيك. خليه. على الحيط. دايما وطي وطي وطي. تعال صفوان. هويك هويك. صفوان يلا يلا روح شوي شوي، خليك ورا بعض. ايه زحف، يلا روح على السريع.